أمطار والثلوج جاية بقوة. المديرية العامة للأرصاد الجوية خرجت بنشرة إنذارية برتقالية وكتحذر من طقس مضطرب غادي يستمر حتى الأحد. الناس ديال ميدلت وبرزازات وتنغير وجدوا راسكم من الثلج كثير من 30 حتى ل 50 سنتيمتر ابتداء من 1400 متر، وحتى إفران أزيلال بني ملال الحوز وتارودان معليين بالتساقطات الثلجية. أما في الجنوب وبالضبط في تيزنيت قلميم طنطان سيدي إفني وطرفاية غتكون أمطار قوية ورعدية. هاد التقلبات غتبدا من الغدا الجمعة مع الظهر فاللي يعني شاد الطريق في المناطق الجبلية يدير بحسابه ويمشي بشوية عليه، وعندك يعني تلقاو الطريق مسدودة. بارطاجيو الفيديو مع أصحابكم اللي باغي يسافر، والله يرحمنا بالشتا والثلج، والسلام عليكم.